السلام عليكم ورحمة الله. كيف حالكم يا شباب؟ اليوم إن شاء الله بنكمل شرحنا في تجميع الحاسب. وكنا قلنا يا شباب إن يعني أخدنا لحد إن دلوقتي ركب المذر بورد وحط القطعة بتاعتها، والمذر بورد شبكت والكلام ده كله، وركبنا الباور سبلاي وركبنا المسامير بتاعة المذر بورد، واتفقنا طبعا ان ما ينفعش ما نلاقيش تحتيها فتحات، لازم هنلاقي تحتها الفتحات. وكمان الهارد قلنا ان هو ركبه بالعكس وبعدين رجع ظبطه تاني والكلام ده كله. والرام قلنا برضو انها ليها طريقة، مش يعني لازم هتتحط بطريقة معينة، وبرضو هتتك من الناحية دي وتتك من الناحية التانية. ايوه تمام. كل ده اتكلمنا عليه. طيب هنركب دلوقتي الدي في دي، والدي في دي ده يا شباب هيركب زي الهارد كده، هيركب زي الهارد ديسك، بس الجزء ده هيكون طالع من بره من قدام. بصوا كده يا شباب، ركزوا معانا. برضو هيحطوا صح. طبعا في نقطة نتكلم فيها، فيها جدال شوية. هو احنا نركب الدي في دي الاول ولا نركب الباور سبلاي الاول؟ والله لو الكيسة بتاعتك كبيرة ركب الباور سبلاي الاول، مفيش مشكله. لكن لو الكيسه بتاعتك صغيره يفضل انك تحط الدي في دي الاول، لان شايفين المسافه دي يا شباب؟ بصوا كده، هو هيضطر يعمل ايه؟ هيضطر يحط الباور سبلاي الدي في دي، هيضطر يحطه في المكان الفاضي اللي هنا، ويحاول بقى يشوف اذا كان هيركب ولا مش هيركب ولا كده، او يركبه من قدام مباشره من قدام. في كل الاحوال هو هيتعب. تمام. ادي فكينا البلاستيكية عشان نحط مكانها الدي في دي زي ما حضراتكم شايفين. وبيكون ليه من كل جهة 4 مسامير، 1 2 3 4، ومن الناحية التانية 4 مسامير. يكفي جدا انك تربطه برضه من ناحية واحدة ب4 مسامير، على عكس الهارد ديسك اللي بيكون فقط مسمارين. تمام. ادي ربط المسامير بتاعة الدي في دي زي ما حضراتكم شايفين. طبعا واحد يقول لي طيب هو جه ربط بمسمارين بس، لا الكلام ده غلط. الافضل ان هو يربط بكم مسمار؟ باربع مسامير عشان يكون الحاجة ثابتة كويس. طيب ادي كده الدي في دي بتاعنا ركب ما فيهوش مشكلة. وعندك في الكيسة، عايز اوريك بس نقطة كده صغيرة، عندك في الكيسة من قدام في كذا اختيار. رقم واحد الزر بتاع الفتح والاقفال، صح كده؟ رقم اتنين الزر بتاع الريستارت. رقم تلاتة الزر بتاع اللود او التحميل. عارف لما يكون الهارد ديسك بتاعك بيشتغل، في حاجة بتحمل عندك في الهارد ديسك، اللمبة الحمراء دي بتقعد تنور وتطفي تنور وتطفي، دليل على ان الجهاز بيعمل حاجة. ولمبة كمان بتكون مسؤولة عن انها تقولك ان الجهاز شغال اصلا، يعني بتنور طول ما الجهاز شغال. يبقى في هنا 4 حاجات. تمام كده. طيب وفي هنا اليو اس بي اللي قدام، وفي منافذ الصوت اللي قدام. طبعا ال4 دول والاتنين دول اللي هما اليو اس بي والصوت، دول كلهم مش هيشتغلوا لوحدهم، ده هما موجودين في الكيسة، لازم نوصلهم بمين؟ بالمذر بورد. وهنشوف الكلام ده طبعا بيتوصلوا ازاي ان شاء الله. طيب انا دلوقتي ركبت مين؟ ركبت الهارد ديسك، ركبت الدي في دي، صح كده؟ ركبت البروسيسور وحطيت فوقيه المروحة، وركبت الرام. طيب هي الرام قلنا اي قطعة في الحاسب او معظم قطع الحاسب بتاخد ايه؟ بتاخد داتا، بيانات وكهرباء، صح؟ طيب البروسيسور اما بيركب في المذر بورد خلاص داتا وكهرباء، الرام داتا وكهرباء خلاص. لكن الهارد ديسك محتاج ياخد الايه؟ الداتا والكهرباء بتاعته. الدي في دي محتاج ايه؟ محتاج ياخد الداتا والكهرباء بتاعته، صح؟ طيب المذر بورد ذات نفسها عشان توزع لبعض قطع الحاسب الداتا والكهرباء، هي بتوزع داتا خلاص من عندها، لكن الكهرباء هتاخد هي كهرباء مباشرة من الباور سبلاي، وتوزع بقى للرام وللبروسيسور وللكروت اللي بتركب هنا والكلام ده كله. كل ده هنشوفه ان شاء الله. دلوقتي بنعمل ايه؟ بنركب كابل الساتا اللي هيركب في الدي في دي
ده كابل الداتا او البيانات بتاع الدي في دي زي ما حضراتكم شايفين ركب اهو خلاص. طبعا ده حديث شويه، لكن ده قديم، ده كابل الهارد بقى، ده الكابل بتاع الهارد ديسك، ده قديم شويه، هيركب في الهارد اهو. قلنا ده دلوقتي شبه اندثر ما بقاش موجود، وهيركب الجزء التاني منه في اللوحه الام. طبعا برضه ما بيركبش بالعكس يا شباب، لو جيت تركبه بالعكس مش هيركب، سواء هنا او هنا مش هيركب. يبقى احنا كده ركبنا البيانات بتاعه الدي في دي وركبنا البيانات بتاعه الهارد، ناقص الايه؟ الطاقه او الكهرباء، وكمان عايزين الكهرباء بقى بتاعه المذر بورد. بصوا معايا، بصوا كده الكابل الكبير اللي الاخ ده بيركبه يا شباب، الكابل ده جاي من الباور سبلاي وبيركب في المذر بورد. بيعمل ايه؟ بيخلي المذر بورد تنوب عنه في توزيع الكهرباء لكل الحاجات اللي هتركب عليها. فاهمين الحته دي يا شباب؟ يعني البروسيسور كهربته واخدها منين؟ من المذر بورد. طب والمذر بورد جايباها منين؟ من الباور سبلاي. تمام. الرام هتاخد كهربتها من المذر بورد، والمذر بورد واخداها من الباور سبلاي، وكل القطع اللي هتركب على المذر بورد والمذر بورد هتديلها كهرباء منين؟ من الكابل اللي واخداه من الباور سبلاي. بصوا كده يا شباب، ركب الكابل اهو. وعندنا كمان الكابل ده برضو جاي من الباور سبلاي، المره دي ده الباور بتاع اللوحه الام ذات نفسها. اللوحه الام ذات نفسها عايزه كهرباء عشان تشتغل هي كمان، هتاخد برضو الكابل ده. تمام. يعني المذر بورد واخده من الباور سبلاي جزئين او كابلين، الكابل الكبير خالص ده عشان توزع على كل قطع الحاسب، والكابل الصغير ده عشان تاخد لنفسها. طبعا ما ينفعش اجي اركب الكابل ده ما الاقيش له مكان في المذر بورد مثلا، لازم يكون له مكان. ما ينفعش الكابل الكبير ده اجي اركبه ما يكونش له مكان، لا لازم يكون له مكان. طبعا الكابلين دول يا شباب برضو بيركبوا بطريقه واحده بس، لو لفينا الكابل وحاولنا نركبه مش هيركب، سواء ده او ده لو لفيناه وجينا نركبه مش هيركب. طيب يبقى ركبنا اهو الكابل وركبنا ال 12 فولت بتوع المذر بورد زي ما حضراتكم شايفين. طيب ناقص بقى نوصل الكهرباء للهارد ديسك وللايه وللدي في دي. احنا قلنا ان هم خدوا بيانات خلاص اهو. ادي الكابل بيركب في الهارد، كابل الكهرباء، والدي في دي كمان هياخد له برضو كابل الكهرباء، بس هيكون الكهرباء الجديدة بتاعت الساتا، لان ده نوعه ساتا قلنا، لكن الهارد ديسك قديم شويه. طيب شايفين الكابلين دول يا شباب؟ شايفين انا وريتهم لكم قبل كده، واحد مكتوب عليه اوديو وواحد مكتوب عليه يو اس بي. دول الكابلات بتاعه الايه اللي قدام، الاوديو اللي قدام. لو انا عايز اشغله، عايز احط سماعات من قدام او كده، يبقى لازم اوصل ده فين؟ في المذر بورد. طيب ولو عايز اشغل اليو اس بي اللي قدام، لازم اليو اس بي ده يركب في المذر بورد. طيب تعالوا كده نشوف، ليهم مكانين في المذر بورد ومكتوب عليهم يا شباب. تمام اهو شايفين فرونت بانل، يعني اللوحه الاماميه اللي في الكيس عشان نشغل اللي فيها اليو اس بي والاوديو اهو. بيركب الكابل، ادي واحد بتاع اليو اس بي هيركب، ده بتاع الاوديو قصدي، هيركب في مكانه، وبرده مش هيركب غير بطريقه واحده يا شباب. والناحيه التانيه اللي جنبها هيركب فيها اليو اس بي. تمام. زي ما حضراتكم شايفين كده ركبوا الاثنين اهو، ادي الاوديو ادي اليو اس بي. باقي عندنا ايه يا شباب؟ باقي عندنا الاربع كابلات اللي قلنا عليهم بتوع الباور. بصوا كده، ده اسمه باور اس دبليو، ده اللي مسؤول عن زر الباور بتاع الحاسب اللي هو بيشغل الكمبيوتر، الزر اللي بنضغط عليه عشان الكمبيوتر يشتغل. تمام. وعندنا كمان الريسيت بوتون، الكابل بتاع اللي بيعمل ريستارت لما الجهاز بتاعك يهنج ولا حاجه وانت عايز تعمل ريستارت. تمام. بص كده هيركب هنا، هيركب في الحتت دي، وبيكون مكتوب برضو عليها تركب فيها ايه اهو زي ما حضراتكم شايفين كده الكابلات دي ركبت. طيب ناقص ايه؟ ناقص كابلين كمان، واحد بتاع التحميل اللي قلنا عليه دايما بيكون لونه احمر في ابيض، ده بتاع الهارد ديسك اللي بيبين ان الهارد ديسك شغال، والتاني اخر واحد بيكون دايما اخضر في ابيض، اللي هو ده الاخضر في الابيض، ده اللي بيبين ان الجهاز شغال على طول. طول ما الجهاز شغال، طول ما اللمبه بتاعته بتكون منوره.
تمام كده يا شباب. كده الجهاز بتاعنا شبه اكتمل، كل حاجة ركبت. ادي الهارد ديسك، ادي الباور سبلاي، ادي الكمبيوتر اتشتغل، والمروحة اهي بتلف زي ما حضراتكم شايفين. طبعا احنا ركبنا الكابل بتاع المروحة. كده كل حاجة في الجهاز اشتغلت اهو. اللمبة الحمراء اللي بقول لحضراتكم عليها دي بتنور ايه طول ما الجهاز فيه تحميل. تمام. طبعا في نقطة فاتت اللي هي نقطة الإقلاع. بيحصل حاجة اسمها الإقلاع